اهلا وسهلا بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى من كل قلبي الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم جيتكم بواحد جوج ديال الشيوات سهله ولذيذه كافكار هكا لانش بوكس ديال الوليدات ديالنا وحتى لينا حنا الكبارين، علاش لا. وغادي نشارك معكم موضوع مهم جدا بالنسبه للناس اللي ما كيقدوش يقولوا لا. الا كنتي اختي من الناس اللي ما كيقدوش يقولوا لا، فهاد الفيديو راه غادي يفيدك بزاف، لانني غادي نتقاسم معكم تجربتي، لانني حتى انا كنت وحده منكم ما كنقدرش نقول لا. فيديو مفيد جدا وفيه وصفات اللي هي رائعه. خليكم مع الفيديو حتى الاخير وما تنسونيش بلي لايك ديالكم ولي كومونتير الزوينه ديالكم، راه كتفرحني وكتشجعني. غادي نبداو على بركه الله. اول شيء هو اننا كاين ناس ما كيقدوش يقولوا لا وكاين ناس كيقدوا يقولوا لا. انا جيت في الناس اللي ما كيقدوش يقولوا لا، يعني من سواء في المحيط ديالي، مع العائله، مع الاسره ديالي، مع الصديقات، مع الجارات، مع اي واحد كنعرفو ما كنقدرش نقول ليه لا. اي حاجه طلبها مني كنقول كنسمح في اي حاجه كنكون كنديرها باش انني نلبي الطلب ديال الاخر. المشكل هو ان الناس اللي كيقولوا لا، بالنسبه لي انا قسمتهم هكايا على حسب معرفه ديالي، قسمتهم لثلاثه ديال الناس. كاين الناس اللي كتحشم انها تقول لا، يعني ما نحشم انا نقول ليه لا مثلا. غالبا كتجي من التربيه، يعني كنتربوا على اننا سيرفيابل اكثر من القياس. النوع الثاني هو انهم ما عندهم غرض، يعني ما عندهم ما يدار. فوق ما قلتي لها شي حاجه تقول لك بسم الله نخرجوا، بسم الله يعني بحال بحال لا، ما عندهاش غرض. هذيك النهار كتجيها الصفعه الكبرى، كتكون كتفيقها النيس. وكاين النوع الثالث واللي هو بالنسبه لي اصعب نوع، هو الناس، هو الفئه اللي كتقول نعم، ما كتقولش لا، غير باش انها ترسم واحد الصوره للاخر بانها سيرفيابل، بانها ظريفه، بانها الا وقفتي عليها تلقاها، بانها يعني دائما حاضره معاك، واقفه معاك. هذا النوع يعني كيكون صعيب انه يتخلص من هاد الصفه هذه ديال انه ما كيقولش لا، لان هذا الشيء هذا كيتراكم عليه بزاف ديال الحوايج. دائما دائما ما كتقولش لا، راه النفسيه ديالك كتعيا. نرجعوا ملي كنبقاو نقولوا دائما وما كنقولوش لا، شنو كيوقع؟ مني كتبقى يا لاله تقولي دائما انا موجوده، يلا نخرجوا مرحبا، خلي عندك ولادي، واخا انت كتكوني مشغوله اولا خاصك تنعسي اولا خاصك ديري بزاف ديال الحاجات، واخا هادشي هذا كيولف الاخر ان ديك اللي كتقولي له اصبحت واجب عليك. واجب عليك انك تقولي فوق ما وقف عليك الاخر خاصك تقولي علاش؟ لانه ولفها. وان فوا غتقولي لا غادي تصدقي ما مزياناش وتبدلتي وبزاف ديال الحاجات، وانت هادشي ما كتعيقيش به في الاول بطبيعه الحال. منين كتبداي تقولي وما كتقوليش لا، كتولي استغلال من عند الاخر، لانه كيولفها وكيولي كيستغلك فيها دائما، حيت الاخر كيجرب. عافاك اختي شدي لي وليداتي هذا النهار، واخا عافاك اختي، واخا نخليهم عندك من دابا 3 ايام عاد نخليهم عندك، عافاك واخا مثلا عافاك حبيبتي جايني الضيف، واخا تقدي تصايبي لي هاد الكيكه ولا تصايبي لي هادي، واخا. الاخر كيجربك، انت كتبقاي تقولي كيولي استغلال. يعني دائما كيلجأ لك لانه عارفك دائما غادي تقولي له ثاني شيء هو انك كتفقدي القيمه ديالك. علاش؟ لانه ما عندك ما يدار. اسمحوا لي البنات نتقاسم معكم غير المقادير ديال الكيكه، والطريقه غتكون موضحه في الفيديو. عندنا كاس السكر، كاس الزيت، 3 البيضات، 2 ديال الخميرات، وواحد الفاني، 3 ديال البنانات يكونوا طايبين مزيان، و3 ديال الكيسان ديال الدقيق. هادو هما المقادير مضبوطه، والطريقه هي غادي تبان موضحه في الفيديو. نرجع للموضوع ديالنا، هو انه مني كتبداي تقولي وما كتقوليش لا، كتفقدي القيمه ديالك، لان الاخر عمره ما يعطيك قيمه. الا ما عطيتيش قيمه لراسك كوني متاكده ان الاخر عمره ما يعطيك قيمه. مني كتبقاي تقولي الاخر كيحسبك انك دائما يعني ما عندك ما يدار، دائما موجوده باش انك تقضي له الاغراض ديالو، المسائل ديالو، فوق ما يعني ما كيديرش بحسابك.
بهذا المعنى هذه ما كيديرش بحسابك. بلاتي نصوني عليها، ويلا كانت مساليه بعدا ما عرفتش واش تكون مساليه، لا هذه كاع ما كيفكر فيها. علاش؟ لانه كيقول هذيك ما عندها ما يدار. وافق ما صونيتي عليها، غير صوني عليها والله ما تردها في وجهك، راه ديما هاد الوقيته كتكون مساليه. يعني الاخر ما كيديرلكش واحد القيمه وما كيديرلكش واحد الحساب. وهذا الشيء هذا ملي كيبقى يتراكم يتراكم يتراكم، النفسيه ديالك كتمرض. فوقاش كتعيقي بهذا الشيء هذا؟ الا كانت كتعطي وما كتاخديش، هاد العلاقات هادو ما كيطولوش. ملي كتبداي انت اللي كتعطي والاخر ما كتاخدي منه حتى شي حاجه، لان العلاقات سواء كيف ما بغات تكون دونون دونون، عطيني نعطيك باش كتستمر. لانه ما يمكنش انت غتبقاي تعطي وما غاديش تاخدي، لان كيف ما كيقولوا اللي كيعطي كيعيا واللي كياخد راه ما كيعياش. هذاك الشيء علاش منين غتبقاي ما تاخديش نتيا توقفي على الانسان وما تلقايش، بغيتيها في واحد الظروف اللي نتيا كنتي واقفه عليها ولا عليه وما لقيتيش الطرف الاخر، هنايا كتبدا الصفعه الاولى. يعني وشو يعني ديك ساعتين كتمرضي نفسيا. شوفي انا كي كنتعامل معاه وهي كي كتعامل معايا، شوف انا كي كنتعامل معاه وهو كي كيتعامل معايا. يعني كتبداي تعيقي. ويقدر الا كنتي مطهونه ما تعيقش في المره الاولى، يقدر غير راضيك بشي حاجه مثلا سمحي لي ما كنتش مسالي وهذا فوقاش بغيتي نمشي ولا فوقاش هذا. يعني بحال كيراضيك المره الاولى، ولا ما عقتيش راه كدير بك المره الاولى والمره الثانيه والمره الثالثه، ونهار كتجيك نهار كتكون واحد النقطه هي اللي كتفيض الكاس. يعني كاس كيكون عامر وكتجيبها على سبه وحده هي اللي كتفيض الكاس. انا هادشي كنقولوا ماشي كنقول ما كاينش ما تعملش الخير اولا ما ديريش مثلا ما تقضيش غرض لواحد اخر. انا كنهضر على الناس اللي ما كيقدوش يقولوا لا. ممكن كنتي مساليه باغا مثلا انت باغا تفوجي، صونت عليك مثلا جارتك اولا صاحبتك نخرجوا بسم الله، ولكن انت عاد داخله من الخدمه وعيانه وتصوني عليك مثلا واحده اخرى وتقول لك مثلا شدي لي وليداتي، وانتي داك الوقيته يا ربي مثلا يلاه ديري الماكله لوليداتك وتكي واحد شويه وتجبدي تصنتي لعظامك وتزيدي عليك بز واحد اخر. يعني انا كنهضر على هاد الاشياء هادو. اما الا كنتي مثلا انتيا يعني عندك القدره انك ديري هاد الشيء هذا ماشي مشكل، مره مره لا، والاخر كيتفهمك. مره تكوني ديسپونيبل ومره ماشي ديسپونيبل. كيف ما قلت لكم هادشي هذا كيؤدي ان النفسيه ديالك كتمرض، ودائما كتحقري راسك، ودائما يعني بزاف ديال الاشياء. وهادشي كنعاود لكم عن تجربه. يعني صافي كتبقاي تقولي انايا ما عرفتش مالي، ما عنديش الزهر مع الناس، ما عنديش، انا كندير الخير وواحد اخر ما كيديرليش الخير. هذاك ماشي خير، هذاك تعديتي على راسك بانك ما عطيتيش القيمه لراسك. و... ولقاك الانسان كيف ما كنقولوا يعني لقاك سهله، يعني ومساليه وما عندك ما يدار. هذا هو انا التفسير ديالي بالنسبه لهاد الناس اللي ما كيقدوش يقولوا لا. باش تغلبي على راسك خاصك تفكري في واحد الحاجه، هو انه نفسي هي الاولى. نفسي ثم نفسي ثم نفسي، راسك هو الاول. فكري في راسك، فكري في وليداتك، فكري في راجلك، في دارك. ما يمكنش انت مثلا كديري الشغل اولا بديتي شي وصفه كديريها وتصوني عليك وحده اخرى ويلا نخرجوا ولا ما عرفتش، المهم شي حاجه اللي انت كاين اللي غتسمح في داك الشغل وغتمشي مع صديقتها ولا مع جارتها باش تقضي الغرض. سمحي لي هكا كتعدي على راسك وكتعدي على ولادك. وكيف ما كنقول لكم منين كتكون العلاقه عطيني نعطيك، يقدر تصبري، يقدر غادي تصبري على بزاف ديال الحاجات. علاش؟ لانك مثلا جاتك في واحد الوقيته اللي انت مشغوله فيها ولا ما عندكش الخاطر وما عندكش الكانه، كتقولي هو ماشي مشكل ارا نشدهم لها او لا ارا نخرج معاها، حيت انا مني كنوقف عليها كنلقاها. هنا ما كيكونش مشكل، لان شنو اللي كيضيع العلاقات هو انك تعطي وما تاخذش. في اي علاقه كيف ما بغات تكون، سواء علاقه زوجيه، سواء علاقه مع اولادك، مع خوتك، مع اي واحد، مع الاخر بصفه عامه. بالنسبه للحلول كيف ما قلت لكم هو انك تفكري في راسك. الا كنتي غير جالسه في الدار عمري وقتك، ديري دي بروغرام، شنو غادي ديري شنو ما ديريش. كنتي ما كتعرفيش بزاف د الحاجات تعلميهم، دابا يوتيوب عطا الله ما يدار. واهم شيء انك تقللي من المعارف ديالك باش ما تطيحيش في هذا النوع هذا من البشر. يعني تقللي من المعارف ديالك، ومن الاحسن انك ديك المعارف ديريهم خارج البيت ديالك،
من الأحسن، لأن كاين بعض النوع اللي كيزيد يدخل لك هذاك نوع آخر، هذاك عاوتاني اللي كيزيد يدخل لك في الخصوصية ديالك وفي الدار ديالك وفي ولادك وفي تربيتك وفي كل شيء ديالك، هذاك نوع آخر. حنا دابا كنهضروا على أنك تقدري تقولي لا. باش انك تقدري تقولي لا هو انك عادي صافي، سمحي لي اختي انا مشغوله هذا النهار، يعني الاخر غادي تجي في شكال لانه مولفه دائما كتقولي انا بالنسبه لي التخوف اللي كان عندي الوحيد باش انني ما كنتش كنقول لا، اولا كنت كنحشم، هذا هو الدافع الاول، والدافع الثاني هو انني كنت كنخاف نفقد الاخر. هذا هو المشكل اللي كان عندي، هو انني كنت كنخاف انني نفقد الاخر. ومنين جلست مع راسي ومرضت نفسيا صراحه، مرضت يعني بقيت كنقول علاش انا كنعطي وما كناخذش. لقيت انني الاخر شنو زايدني؟ ما زايدني حتى شي حاجه. هو كيوقف عليه، انا كنوقف عليه ما كنلقاش، هو كيوقف عليا كيلقاني، انا ملي كنوقف عليه ما كنلقاش. اذا ستوب، صافي هنا كتحبس العلاقه. لان ماشي مشكل تجربي الانسان المره الاولى، ماشي مشكل يعني وقفتي عليه، حقا سمحي لي ولا هذا ماشي مشكل، المره الثانيه ماشي مشكل، ولكن 3 المرات متابعه فراه سمحي لي هذا كيتسمى انسان استغلالي، راه بغى غير يستغلك. هادشي علاش فيقي من الدقه الاولى، وقللي من العلاقات ديالك مع الناس. وإلا درتي علاقات ديريهم في حدود، يعني على برا مثلا تلاقيتي صديقتك تلاقيها مثلا في شي جرده هكا ولا في شي العاب ولا شي حاجه، كتهضروا هكا على مواضيع متنوعه، التربيه والوليدات والقرايه وبزاف ديال الاشياء، ستوب صافي. كان مثلا عندها شي غرض قضاتو لك، ولا عندها هي عندك شي غرض وقضيتي لها، ماشي مشكل، ولكن باش دائما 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 راه يعني كتبقى النفسيه ديالك هي اللي غادي تمرض، وما كتعطيش وقت لراسك، وكتدخلي في واحد الدوامه ديال دائما ما عندكش الوقت، هذه صونات عليا، هذه غنخرج معاها، هذه بغات هذه بغات هذه، يعني ما كتبقاش عندك الوقت لراسك، سواء الاهتمام ديالك بنفسك، سواء الاهتمام ديالك بدارك، بالنظافه ديال دارك وديال وليداتك، ومن بزاف ديال الاشياء كتسمحي فيها غير باش انك ترضي الاخر. فهنا حبيبتي خاصك ديري واحد الوقفه مع راسك، وتنقي المحيط ديالك، سورتو من بزاف ديال الناس اللي كيكونوا فحال هكايا. نقي المحيط ديالك، وتا واحد ما واقف على واحد، تا واحد ما واقف على واحد، لان الارزاق بيد الله، ومثلا اي سيرفيس بغيتي تقضيه راه بيد الله، الا سهل لك فيه الله على يد واحد اخر راه مزيان. ودائما نتعلقوا بالله سبحانه وتعالى، يعني التعلق ديالنا يكون بالله وما يكونش بالاشخاص. هذا هو الميساج ديالي في هذا الفيديو. كنتمنى ان الفكره ديالي تكون واضحه، وان الحل الوحيد كيف ما قلت لكم انك تشغلي راسك، تعمري وقتك، وتنقصي من الاشخاص المحيطين بك، سورتو الا كانوا فيهم هاد الصفات هادو ديال الاستغلال، وانهم دائما كيبغيو يستغلوك، وانك انت ما كتقديش تقولي لا. فراجعي حساباتك، وراه كتكون سهله، كتكون البدايه الاولى هي صعيبه، اون فوا غادي تقوليها المره الاولى والمره الثانيه سمحي لي اختي ما مسالياش، ولا سمحي لي ما نقدرش ندير لك هاد السيرفيس هذا لان عندي وعندي مره. فاش غادي تعودي عليها ما تبقايش تعطي اعذار، لا ما نقدرش وستوب. وهاد لا سمحي لي ما نقدرش هي اللي كدير لك لي ليميت في حياتك، هي اللي كترسم لك الخطوط الحمراء في حياتك اللي ما يقدر حتى واحد يتخطاها عليك، لان اي واحد غيجي يطلب منك واحد الطلب غيضرب ليه 1000 حساب. انا ما كنقولش اننا نقولوا لا غير هكاك، يعني غير شقتنا وقلنا لا ابدا، لان ممكن انك تقضي واحد السيرفيس، تفرجيها على واحد اخر او لا تساعدي واحد اخر، يعني كان في واحد المحنه او لا في شي حاجه لله، يعني اولا لوجه الله، وثانيا انك يعني تدي اجر في داك الاخر، لانك غادي تعاونيه. انا كنقول هذا الشيء هذا للناس اللي كيبقاو يستغلوا ودائما كتقضي لهم الاغراض، واخا على الضرر ديالك، يعني انت ما قداش تقضي داك الغرض وكتقضيه غير بدافع انك ما كتقديش تقولي لا. هذه هي البنات اللي كنهضروا عليها. كنتمنى ان الفيديو ديالي ما يتفهمش غلط، كيف ما قلت لكم كنخاطبوا الفئه اللي ما كتقدرش تقول لا، وكتجيبها في الصحه ديالها وفي العقل ديالها. نتهلاو البنات في راسنا وفي الصحه النفسيه ديالنا وفي الصحه العقليه ديالنا، لانها اهم شيء، لانه الا طحتي حتى واحد ما غيعقل عليك.
كوني على يقين. كنتمنى ان الفيديو ديالي ينال اعجابكم. اول مره غادي ندير هذا النوع ديال الفيديوهات هكا على مواضيع متنوعه، كنتمنى انه يعجبكم. الى عجبكم خليوها لي في التعاليق. بالنسبه للوصفه ديال هاد الباغيطات معمرين، انا غادي خليت لكم يعني المقادير مكتوبه. بالنسبه للعجين فهي عجينه 10 دقائق اللي ديجا مشاركاها في القناه. وبالنسبه للحشوه راها البنات اي حشوه بغيتو ديروها كيف ما شفتوا، درت بصيله، فلافل ملونه، شويه ديال الكفته. بالنسبه للعطريه الملحه، الابزار، الخرقوم، سكينجبير، درت انا العطريه ديال اللحم جات فيها زويونه، اولا العطريه ديال الشاورما، اولا اي حاجه كانت عندكم. عجينه 10 دقائق كيف ما قلت راها مشاركه في القناه، غادي نخلي لكم الرابط ديالها اسفل الفيديو. صراحه كيجيو زويونين. بالنسبه للطريقه ديال الطياب هو ان الفران خاصو يكون مسخن على قبل، وندخلوهم. ما نجهدوش عليهم الفران بزاف باش ما يتحرقوا لناش ويتخطفوا هكا في الطياب، على نار هكايا قريبه للمتوسط، من مهيله حتى المتوسط. بالنسبه للتزيين زينوا باي حاجه بغيتوها. بالنسبه لي انا درت هكايا شويه ديال الجنجلان، وحدين غادي نخليهم هكاك حتى انني غادي ندير لهم شويه ديال الفرomاج هكايا. شوفوا كيفاش فاش كيطيبوا كيجيو الصراحه مذهبين. بالنسبه باش دهنتهم بشويه ديال البيض، واحد بيضه هكا خلطتها، درت معاها لاصوص صوجا وشويه ديال التحمير هكا باش كتعطيني داك اللوين اللي كيكون زوين. صافي غادي نحيد هادو ديال الجنجلان دابا، وغادي نزيد غادي ندير هادو اللي بقاو ليا البنات غادي ندير عليهم الفرomاج هكا غابي من الفوق، وغادي نعاود ندخلهم للفران. غير يذوب ليا الفرماج، يعني ما نغفلش عليهم بزاف باش ما يتحرقوش ليا. صراحه هكا دي ميني باغيت اولا دي ساندويتش اللي هما هكا معمرين في الاصل كيجيو غزالين هكا كيما قلت لكم. حتى هكا لي لانش بوكس للوليدات ممكن انكم تحتفظوا بهم هكا في المجمد. غير ما تطولوش اي حاجه كنصح بها هكا في المجمد، ما تفوتش هكايا اسبوع في المجمد صافي، وكنستهلكوها يعني في ظرف اسبوع كتبقى يعني مزيانه، ماشي اننا نديروها ومشينا نسيناها. صافي كما كتشوفوا دخلتهم غير بداك الفرomاج شويه وخرجتهم. بالنسبه للاطه الثانيه درتها هكايا ديك الزريعه الخضراء، حتى هي صراحه جات بها زويونه. هادو شويه تحمروا ليا، غفلت عليهم تحمروا ليا، ولكن صراحه جاو لذاذين. لافاخس ديالهم البنات لذيذه، وحتى لاباط جات رائعه بزاف. ما جاتش غليظه ما جاتش غليظه وما جاتش رقيقه. ومن الاحسن عمروهم منين ديروا لافاخس عمروهم مزيان. غادي نصفهم هكا في هذا البلاطو هذا. صراحه جا الشكل ديالهم زوين وكيجيو لذاذين هكايا. كانوا غيجيو عندكم ضياف اولا ليلكم هكايا شي طبيله هكايا ديال شي عشيبه اولا شي عشيه، كيجيو غزالين. انا نفتح معكم وحده البنات كتجي اكثر من رائعه صراحه، كيجيو لذاذين. وتا ديك لاباط ما كتجيش كثيره على لافاخس، يعني كيجيو قد وكيجي المزيج ديالهم رائع وزويون. وبالنسبه للكيكه البنات حتى هي كتجي اكثر من رائعه. شوفوا الشكل ديالها، يعني كتجي تبارك الله منفوخه، واخا غير بالضرب يعني غير اليدوي عادي راه جات لذيذه. كيجي فيها ديك النسمه ديال البنان غزال، وكتجمعوا ديك البنان يعني كيبقى لكم هكا طيب ما كيبغيوش هكا الوليدات ياكلوه. كيجيو الصراحه كيجي المذاق ديال الكيكه اكثر من رائع. كنتمنى ان هاد الوصفات تجربوهم وينالوا اعجابكم، راهم فعلا وصفات اللي هما رائعه وزويونه. الفيديو ديالي وصل النهايه ديالو، كنتمنى انه يكون خفيف ظريف على قلوبكم، واهم شيء انه يكون مفيد. وإلا كانوا كيعجبوكم هاد النوع من الفيديوهات خليوها ليا في التعاليق لتحت. وكنشكركم بزاف، وكنضرب لكم موعد فيديو مقبل ان شاء الله، وكنقول لكم بسلام عليكم في امان الله.